الرحيم. هيئة المحامين بتطوان اعتادت إلى جانب جمعية ابتسامة المتبرعين بالدم على المساهمة في حملة تبرع بالدم نظرا للخصاص الذي يعرفه مركز جهوي لتحقق الدم بتطوان. طبعا هذه المبادرة دائما يتم تنظيمها في فضاء المحكمة، سبق وأن أقيمت محكمة ابتدائية الآن في محكمة الاستئناف، بالمساهمة كذلك بين طرف الودادية الحسنية للقضاة، ودادية موظفي قطاع العدل، وطبعا الإشراف الكامل للمركز الجهوي لتحقق الدم. هذه المبادرة التي تقوم بها هيئة المحامين بتطوان طبعا في إطار انفتاحها على محيطها من الناحية الإنسانية تقوم بواجبها تجاه المرضى الذين هم في أمس الحاجة إلى هذه المادة الحيوية، والتي من خلالها يتم المساهمة في إنقاذ حياة وأرواح العديد من المواطنات والمواطنين. شكرا لكم. يوني رئيس المكتب الجهوي الودادي الحسني للقضاة بتطوان، تفاعلا مع النداء الذي أطلقه المركز الوطني لتحقن وبحث الدم، واستجابة لهذا النداء اللي كنعتبره هو استجابة لنداء المواطنة، لأن المواطنة لم تعد تعني تلك المعادلة التقليدية المرتبطة بحقوق والواجبات، أكثر ما أضحت تمثل وتتجسد في الانخراط الجاد، الانخراط الفعال في أي مشروع مجتمعي وأي مشروع مواطن. حملة التبرع بالدم لا من الدلالات ولا من الإيجابيات ما يجعلنا نكرس كل القيم الإنسانية وقيم المواطنة داخل المجتمع، لأن صحيح الإحصائيات اللي كتقول يعني شخص من بين 7 أشخاص اللي كيقصدوا مراكز استشفائية من أجل العلاج، يعني واحد من ضمن 7 كيكون في حاجة للدم. تبدو هذه المعادلة رقم صعب وتبدو أنها مخيفة، لكن بتضافر الجهود وتنظيم مثل هذه الحملات فكل شيء يهون، وبالتالي نستطيع أننا نقوم بالتدليل وتدوير كل الصعاب في سبيل إرساء قيم المواطنة والإنسانية. فدائما نقول على أن التبرع بالدم هو إيجابي ومعادلة إيجابية في اتجاهين، لا بالنسبة للشخص الذي يستفيد من الدم المتبرع به، ولا من الشخص المتبرع لما يعود ذلك نفعا على صحة المواطنين. محمد العالمي، رئيس جمعية المحامين الشباب بتطوان. بطبيعة الحال هذه ماشي أول مرة اللي كنساهموا فيها أو كنشاركوا فيها، سواء فترات سابقة من خلال التنظيم المشترك مع جمعية ابتسامة، وكذلك من خلال المساهمة في حملات تبرع بالدم عن طريق المساهمة الشخصية أو الفعلية، مجموعة محاميات ومحامون بإعطاء دمائهم لتحقيق الأهداف النبيلة لجمعية ابتسامة. الحقيقة واللي كيعرف الجميع هو أنه كاين واحد النقص حاد في هذه المادة الحيوية اللي بإمكان أنها تنقذ الحياة العديد من الأشخاص اللي كيتواجهوا في حالة جد مزرية بمستشفى الإقليمي، أو في بعض الأحيان هذا الدماء كتوصل حتى بعض المستشفيات بعض المدن المجاورة في حال وجود خصاص حاد، وبالتالي راه إعطاء قطرات من دماء الشخص من أجل إنقاذ حياة شخص آخر هو واحد المجهود اللي هو وإن كان مجهود بسيط من طرف أي متبرع، إلا أنه كيحقق واحد الغاية، واحد الهدف اللي هو يعني القيمة ديالو لا المعنوية ولا حتى من ناحية الثواب والأجر عند الله عز وجل، شي حاجة اللي هي كبيرة. وبالتالي طبيعة الحال ما يمكننا إلا ننصحوا جميع المواطنين لأنهم يواظبوا، راه حتى على المستوى الصحي راه فيها فوائد صحية. العملية التبرع راه كترجع بمنفعة جسدية وصحية وذاتية على كل شخص متبرع، وبالتالي ما يمكننا الا ندعو جميع المواطنين للمساهمه في هذا العمل النبيل الخير اللي كيرجع بالخير على جميع المستويات، ان على مستواه الشخصي او على المستوى المتلقي. لبنى العجاني، رئيسة جمعية ابتسامة المتبرعين بالدم. اليوم كنتواجدوا بمحكمة الاستئناف في الحملة الثانية هذه السنة هذه اللي كانت ضمن الحملة الأولى بمحكمة الابتدائية. اليوم محكمة الاستئناف اللي هي بالشراكة مع المكتب الجهوي للودادية الحسنية للقضاة وهيئة المحامين بتطوان وكذلك هيئة موظفي العدل بتطوان وتحت إشراف المركز الجهوي لتحقن الدم بتطوان. هذه الحملات كنقوموا بهم وخصوصا في هذه الفترة هذه اللي كيعرفوا جميع مراكز تحقن الدم
الدم بالمغرب واحد الخصاص كبير في تقريبا جميع الفصائل الدمويه، نظرا لانشغال الناس بالامتحانات والاستعدادات ديالهم للصيف، كيكون واحد ما كيكونش اقبال كبير على التبرع بالدم، وخصوصا انه المركز الوطني طلق واحد النداء ديال الخصاص، ولذلك حنا كنلبيوه بتنظيم هذه الحملات هادو. والهدف ديالنا منهم اننا يكون عندنا واحد المخزون قار ودائم باش نقدروا نلبيو الحاجيات ديال المرضى اللي هم في امس الحاجه لهذه الماده الحيويه اللي طبعا ما كتباع ما كتشرى. ومن هذا المنبر كنشكر الجهات المنظمه، وكذلك كنوجه النداء للساكنه ديال تطوان ولجميع المغاربه اللي كيتمتعوا بصحه جيده انهم ما يبخلوش على المرضى اللي هم محتاجين لهذه القطره ديال الدم اللي بسببها كتقدر تنقذ حياه 3 المواطنين. وكاينين في كل 5 ثواني كاين مريض كيحتاج للدم في جميع انحاء العالم. وكذلك كنشكر الصحفيين اللي حاضرين معنا اليوم على هذه التغطيه، واللي منكم كنستطيعوا باش نشروا الثقافه ديال التبرع بالدم، وان شاء الله اللي لا يوقف عليه شي واحد. شكرا لكم جميعا. دكتور عبودي عادل، طبيب مركز تحقن الدم بتطوان. كما كتعرفوا مركز تحقن الدم الجهوي دائما عنده مشكل ديال الخصاص ديال هذه الماده، هذه الماده الاساسيه للحياه، وهي ماده لا تباع ولا تشترى. فاذا ما كانش ديك الثقافه التبرع بالدم عند المواطن المغربي انه يجي يتبرع، دائما كيكون عندنا هذا المشكل الخصاص. فلهذا اللي كنجدوا المواطنين ديالنا والساكنه ديال تطوان والنواحي، خصوصا هذا فصل الصيف كما كنعرفوا كتكون الاقبال السياحي على مدينه تطوان والنواحي، فكيكون هناك واحد العرض كبير ديال الناس اللي كيجيو، وكيكون واحد القله ديال الدم. فخير لا ما تبخلوش علينا بالدم ديالكم. كما كتعرفوا صدقه جاريه كتقدروا تنقذوا بها الحياه ديال الانسان. وكما كنعرفوا ان في المستعجلات من 10 اشخاص كيدخلوا المستعجلات واحد كيحتاج الدم، وفي كل 3 ثواني في العالم هناك حاجه ماسه للدم. فلهذا يكون عندكم ديك الجهد والكرم ديالكم، ونتوخاو ان شاء الله تجوا تبرعوا. شكرا. سعيد جدا بالحضور هنا في هذا الفضاء اللي هو فضاء ديال الفن السينما بتطوان، الى جانب زميلاتي وزملائي من اجل التبرع بالدم. حنا كنعتبروا بان هذا واجب النظر للقله والندره احسن الصحه ديال وزاره الصحه، كبيره. الناس بحاجه، الناس ضحايا الحوادث، الناس اللي كانوا عمليتهم بحاجه ماسه الى الدم ديالهم. اليوم كوني رئيس وداديه موظفي العدل بتطوان، أن أكون من بين الفعاليات التي ساهمت في تنظيم هذه الحملة، وهي الحملة الثانية يعني بعد نجاح الحملة الأولى بالمحكمة الابتدائية بتطوان. هذه الحملة الثانية اللي كتحتضنها محكمة السيناء بتطوان، وأكيد أن هذه المبادرة هي وجه أو تعلن عن الوجه الحقيقي للإدارة العمومية والمحاكم المغرب بصفة خاصة كمحكمة مواطنة يعني تهتم بباقي اهتمامات المواطن، وايضا شغلها الشاغل هو تلبيه كل حاجيات الساكنه. واليوم حنا بصدد مبادره ديال التبرع بالدم، واكيد كنعرفوا جميع ان مخزون الدم يعني يعاني من نقص، وبالتالي فان كل من جمعيه ابتسامه والمركز الجهوي لتحقن الدم بتطوان، وكذلك الوداديه الحسنيه للقضاة في شخص رئيسي المجلس الجهوي لها، وكذلك ودادية موظف العدل، هم فخورين اليوم بتنظيم مثل هذه الحملة للمساهمة في إغناء بنك الدم بالمركز الجهوي لتحقن الدم بتطوان. وكنشكر كلكم انتم كإعلاميين لأنكم حضرتم لتغطية هذا الحدث، واكيد كنتمنى من الله من هذه المبادره انها تنجح. ودون ان انسى ايضا المجهودات ديال السيد نقيب هيئه المحامين بتطوان اللي هو ايضا شريك في هذه المبادره. اذا من هذا المنبر احيي كل من شارك من قريب او بعيد في تنظيم هذه الحمله، واتمنى لها النجاح حتى تكون يعني حققت النتائج المرجوه والغايات المرجوه منها. وشكرا. الاستاذ اويس مصطفى عضو مجلس هيئه المحامون بتطوان. كنتواجدوا اليوم في هذه الحمله المنظمه من طرف جمعيه ابتسامه للمتبرعين بالدم ومركز تحقن بشراكه مع هيئه المحامون بتطوان والوداديه الحسنيه للقضاة وكتابه الضبط. كنتقدموا بالشكر الجزيل لجمعيه ابتسامه ومركز تحقن الدم على هذه الحملات المتكرره والدائمه من اجل توفير هذه الماده الضروريه واللي كيكون فيها خصص على المستوى الاقليمي. شكرا جزيلا له.
كنوجهوا دعوه لكل شخص قادر على انه يتبرع بالدم، لان بقطره الدم واحده يمكن انقاذ شخص اخر. انا رصيد الرباز جيت المحكمه على واحد الغرض، وجبرت هذه المبادره كاينه العطوه الدم، وتحمست انا نعطي الدم ديالي، نعاون خوتي المسلمين، نعاود بهذه النقطه الدم اللي فينا حنا دم واحد. المغاربه ضروري الانسان يدعم ويتعاون بهذه النقطه الدم باش كنفيدوا الاخرين، عاود حتى هما عاود يكونوا محتاجين هذه النقطه الدم، وحتى حنا روح وطنيه جينا تحمسنا وتزمنا ودخلنا، وحنا دابا كنعطيو الدم لخوتنا المسلمين، ما فيهاش العيب. خصنا فين ما كان شي حد وتشاف هذه المبادره هذه زعما يندمج اللي يعاون خوتنا المسلمين بهذه النقطه الدم اللي في سبيل الله، وكل شيء في سبيل الله. حتى حاجه الانسان ما عاد يديها معاه، هو راه بنادم في الدنيا ممكن حتى حنا نقدروا نحتاجوه. اذا اشكر مركز تحقن الدم والجمعيه الشركه في هذه المبادره، وادعو جميع المواطنين للتبرع بالدم. هي عمليه مواطنه تنقذ حياه الناس وما غادي يخسروا والو.